السلام عليكم ولادي، السلام عليكم امهات. على بالي راكم مقلقين كي نتوما كي ولادكم، انا منكم. فترة الاختبارات نولو تقولي حنا نجوزو، ربي معاهم ومعانا. اليوم جبت لكم مراجعة للسنة الثالثة متوسط في الفرنسية. بسم الله الرحمن الرحيم، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين. تبعوني ولادي أو أمهات باش توصلوا لولادكم. عندنا لو تكست ناراتيف، نبداو بهذا المراجعة اللي هي لو تكست ناراتيف كنتو درستموها. لو تكست ناراتيف هو النص القصصي، نلقاو فيه لي في ديفير، الأحداث المختلفة. هذه الأحداث المختلفة تنقسم إلى أقسام، فيها انسوليت، ميفي، أكسيدون، كاتاستروف ناتوريل. يعطوكم في الاختبار نص ويقولوا لكم هذا النص عبارة عن ماذا، هل هو انسوليت أو ميفي أو أكسيدون أو كاتاستروف ناتوريل. انسوليت هي قصة عجيبة، ميفي هي مثل سرقة أو حدث مفتعل، أكسيدون حادث، كاتاستروف ناتوريل هي كوارث طبيعية. حسب معلوماتي راكم تدرسوا في الأكسيدون. عندنا بنتي سنة ثالثة متوسط راهم في النص نتاع أكسيدون. دركا عندنا الدرس نتاع لو شون ليكسيكال. الدرس الثاني هو لو شون ليكسيكال. لو شون ليكسيكال هو عبارة عن مجموعة من الكلمات. نشوفوا هنا لو شون ليكسيكال est un ensemble de mots qui se rapportent à un même thème ou idée. إذن المعنى هو مجموعة من الكلمات التي تدور حول موضوع واحد أو فكرة واحدة، هو لو شون ليكسيكال. مثلا exemple accident، نلقاو فيها victime، نلقاو فيها mort، ambulance. نلقاو عدة كلمات أو أشياء تنتمي لهذه الكلمة تاع أكسيدون، لو مو أكسيدون. أوبيتال نقدروا ندخلوه في المجموعة نتاع أكسيدون. دوزيام إكزامبل، عندنا إيكول هي المدرسة. نشوفوا الحاجات اللي ينتمي لهذا الاسم هذا أو لو مو هذا. عندنا انسينيون معلم يجي في المجموعة تاع إيكول، عندنا كلاس يجي في المجموعة تاع إيكول، عندنا ديريكتور، عندنا لاكور، ديريكتور المدير، لاكور الساحة. أي جزء من المدرسة هو لو شون إكسيكال تاع المدرسة تاع إيكول. حتى الحارس تاع المدرسة نقدر نقولوه هو ينضم إلى مجموعة إيكول. الصبورة تنتمي إلى مجموعة إيكول. لو شون إكسيكال تاع إيكول هذو الأسماء هذو نلقاوهم في إيكول. هنا عندنا الدرس الثالث كنا درسناه في فيديو سابق اللي هو complément de circonstance de lieu et complément de circonstance de temps. CCL et CC temps. Les indicateurs de temps et de lieu اللي هي مؤشرات الزمن والمكان. هنا عندنا هاد المؤشرات لي بريبوزيسيون دو ليو تاع المكان، مؤشرات المكان. نلقاو في النص أو جملة ولا فيها derrière، devant، à gauche، à droite، au-dessus، au-dessous، sur، sous، dans، entre. هذو مؤشرات المكان. derrière وراء، devant أمام، à gauche يسار، à droite أمام، au-dessus فوق، au-dessous تحت، sur على، sous تحت، dans في، entre بين. نشوفوا مؤشرات الزمن. عندنا مثلا demain، عندنا l'hiver، عندنا hier، عندنا l'année passée، عندنا aujourd'hui، عندنا ce matin. demain معناتها غدا، l'hiver الخريف، hier امبارح البارحة، l'année passée السنة الماضية، aujourd'hui اليوم، ce matin هذا الصباح. هذه قاع مؤشرات نتاع الزمن. نشوفوا الدرس الثالث عبارة عن جدول تلقاوه في الاختبار.
فيه qui, quoi, où, comment, pourquoi et conséquence. conséquence ما عنديش مكان في الآخر درتو هنا اللي هو هذا conséquence. لكن حنا في معظم الجداول تلقاو كي هي الأولى ونلقاو علامة استفهام. كي يعطوكم نص تحوسوا كي، مثلا l'homme est mort، إذن كي l'homme، من هو l'homme. كوا ماذا نقولوا مثلا accident أو حدث. أو أين المكان اللي صار فيه الحدث. comment كيف نقولوا اصطدام. pourquoi لماذا كان مشكل في السيارة. المهم هذه الأسئلة قاع تخص وكونسيكونس هي النتيجة أو العواقب نتاع كل هذا الحادث. مثلا العواقب هي الموت في الاصطدام أو في الحادث صرا موت، إذن كونسيكونس العواقب تاع كونسيكونس. العواقب هي كونسيكونس بالفرنسية. عندنا هنا بعض التمرينات لهذا الجدول نتاع ميفي اكسيدون كاتاستروف ناتوريل. نعطو بعض الأمثلة بهذا التمرين. عندنا براكوناج اللي هو الصيد الغير المشروع، نديروه في خانة الميفي. تسونامي نشوفو وين نديروه في اكسيدون. لا، تسونامي هو كارثة طبيعية، إذن كاتاستروف ناتوريل. نوفراج وين نديروه ميفي اكسيدون كاتاستروف. غرق سفينة، إذن اكسيدون حادث. براكاج سرقة، نديروها في ميفي. كوليزيون اصطدام، جينا في اكسيدون حادث. سيشخيس جفاف، جينا في كاتاستروف ناتوريل كوارث طبيعية. دروغ سياسم، دروغ نديروها في ميفي. سياسم زلزال، يجينا في كاتاستروف ناتوريل. طومبيت عاصفة، نديروها في كاتاستروف ناتوريل. فول سرقة، تجي في خانة ميفي. نواياد غرق، جينا في خانة اكسيدون. هنا باش تفهموا واش معناتها ميفي واش معناتها اكسيدون و كاتاستروف ناتوريل. هنا مراجعة لا فورم باسيف و لا فورم اكتيف. عندنا تمرين نشوفو نحلوه مع بعض. réécris la phrase suivante à la forme passive. أعد كتابة هذه الجملة في لا فورم باسيف. كنا قرينا لا فورم باسيف و اكتيف في الفيديو السابق. نعاود ندير لكم تمرين ونحلوه مع بعض. Les services de la protection civile ont transporté le corps. هنا الجملة راهي في لا فورم اكتيف، نديروها في الباسيف. واش قلنا؟ لا فورم باسيف السوجي يجي في الأخير والكومبليمون يجي في بداية الجملة. إذن لو كور هو لو كومبليمون. نديرو لو كور، نشوفو الفعل. les services de la protection civile ont transporté le corps. إذن هنا عندنا الباسي كومبوزي ont transporté. وحنا في لا فورم باسيف لازم نديرو لوكسيليير اتر. إذن لوكسيليير اتر حتى هو نديروه في الباسي كومبوزي. لو كور نقولو a été transporté. قلنا تغير بين السوجي والكومبليمون. الكومبليمون يجي في أول الجملة والسوجي يجي في آخر الجملة. Le corps a été transporté
وباش نعرفوا باللي رانا في لا فورم باسيف نديرو par la protection civile. Par la protection. سمحوا لي هنا غلط. Le corps a été transporté par les services de la protection civile. Par ما عنديش مكان إذا نقولو par les services de la protection civile. إذن حتى الفعل نغيروه. l'auxiliaire être يصبح au passé composé. نشوفوا الفعل في أي زمن. إذن l'auxiliaire être يولي حسب الجملة اللي كانت à la forme active. هنا réécrit la phrase à la forme active. هنا راهي في الباسيف ورجعوها في الأكتيف نعكسو. Une enquête a été lancée par les services de police كي تلقاو par أعرفوا الجملة راهي في la forme passive. إذا حنا نرجعوها ل la forme active. نبداو بالسوجي. السوجي هنا رجع في الآخر. قلنا السوجي واللي في الآخر في la forme passive. la forme active. forme active. نديرو les services de police. Les services de police. Et bien le sujet, les services de police. عندنا a été lancé. إذا l'auxiliaire être هنا راه في الباسي composé. إذا lancé تولي في الباسي composé. Les services de police ont lancé. ont lancé et les services ont lancé une enquête. سمحوا لي هنا غلط عندي l'auxiliaire avoir et s'accorde pas au genre et au nombre. إذن la terminaison est les services de police ont lancé une enquête. La forme active. Mais les phrases au passé composé. Les secouristes intervenir sur place. هنا الفعل راه à l'infinitif نديروه au passé composé. عندنا sur place. هنا ما عندناش complément d'objet. كنا في الدرس في الفيديو السابق وريت لكم كيفاش نعرفوا الافوار وين نديروه والاتر وين نديروه. اذا الافوار الا كان عندنا complément d'objet نديرو افوار. الا ما كانش عندنا نديرو l'auxiliaire être. إذا les secouristes intervenir sur place. هنا sur place ماهيش complément d'objet. إذا نديرو l'auxiliaire être. Les secouristes sont intervenus. sont intervenus. sont intervenus. US. الجمع pluriel. La police ouvrir une enquête. La police ouvrir une enquête. Passé composé واش ندير une enquête c'est complément d'objet. إذا نديرو l'auxiliaire avoir. هنا في الباسي composé نديرو l'auxiliaire avoir يدخل مع le verbe ouvrir. La police a ouvert une enquête. إذا l'auxiliaire avoir نديروه كي يكون عندنا complément d'objet. إن شاء الله تكونوا فهمتوا وين تنحطوا complément d'objet وين تنحطوا l'auxiliaire avoir و l'auxiliaire être في الباسي composé. واللي ما فهمش يولي الفيديوهات السابقة يلقى هذا الدرس وهذه المراجعة. الفيديو طولنا فيه بزاف سمحوا لي ما نقدرش نزيد نكمل. ان شاء الله في الايام المقبله يكونوا في فيديوهات اخرى. ربي معكم اولادي وربي معكم امهات. الله يقدرنا نديروا كل ما بوسعنا. بون كوراج مي زونفون وربي يوفقكم. سلام.